بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. This is MJ Auto Repair Racing Team. Bon، عندنا هذه Symbol 2019 فيها مشكل تاع تبافوي مع الصباح ولا كي تكون بارده، كي تبرد بزاف تبدا تفيبري. هذا على كل حال قطعت له la chaîne، قطعت له la courroie، راحت la chaîne، دات معاها la chaîne. راهي ماشية 60,000. خدمها، قالوا المشكل تاع l'aiguille تاع tour-minute يطلع ويهبط، toujours يطلع ويهبط. عاود هذا الاخ جانا من ورقله، هذا جا عنده على كل حال عنده قضية هنايا، شاف ال page تاعنا، اتصل بينا، درنا له rendez-vous، رانا ريقلو له فيها ان شاء الله. ريقلها من قبل، ريقلها في العيد، ريقلها في جهه، من بعد عاود ريقلها les doigts في جهة خلاف. المشكل اللي بقى هو هو. Bon، بدلنا له، نحينا له les bougies، على كل حال مازال ما بدلناهمش les bougies. كاين امر نبهوا ليه، راكم تشوفوا الكحوليه هذه، كي تشوفوا الكحوليه هذه واش معناتها؟ معناتها الخيط تاع l'électricité، ال faisceau هذاك عيان، يبدا يسرق ال courant، يبدا يدير الكحوليه هذه هنايا. هذه وحده، تنساوش تدعونا. حاجة واحدة اخرى، كي فيريفيت دوكا، كي نحيت ال cache وفيريفيت les doigts مغلوقين، هادو الزوج مغلوقين، كاينه وحده هذه مغلوقه. وهذا الامر رانا دائما نهضروا عليه، ال réglage تاع هاد les doigts في ال un deux 25 35 باش تنحي المشكل تاع المنوض وتنحي المشكل تاع الموتور يفيبري. اشفاو 25 35، 25 admission، 35 échappement. حاجة واحدة اخرى، انا على نحيت la rampe تاع les doigts على جال باش نفيريفي l'arbre à cames، لانه l'arbre à cames كي يموت ثان تبدا تريغلي، دور بها نهار يومين تعاود تديريغلا وتبدا دير لك المشاكل. وهو هذا الشيء اللي قال لي عليه، انا نحيت باش نفيريفي. على كل حال صدت فيه شوية تاع les traces، mais ماشي اللي يدير لك المشاكل، وزيد الطوموبيل ماشي ماشيه. والامر اللي خلاني نزيد نشك فيها بزاف هو امر غريب جدا، دوك نشوفوه مع بعض. صبر دقيقة برك، ولا علينا، ما على باليش ال carnet وين دارو، مولاها راح. ال carnet d'entretien كي راح يدير الزيت في la maison، قاعدين يديروا له في الزيت في ال 15 40، وهي ما خارجه من la maison، وبقى يدير عندهم الزيت toujours يديروا له 15 40. مع 15 40 ما تصلحش في السيارات هذه، تصلح في الشاكمان والله. ديروا له في 15 40 و وهذا السبه تاع 15 40 اللي فيريفيت انايا les arbres à cames، وهنا بدا يدير les rayures هنا بالصبع، هنا راني نحس بلي كاينه حروشيه، منها يموت l'arbre à cames، ومن بعد تبدا يدير لك les doigts. Même الزيت كي طول بها بزاف دير المشكل هذا. وزيد الغريب في الامر انه كي دار ال vidange فمشى بها، جاب من ورقله راح لواحد البلاصة هكا، شعلو ال ressort هذاك الزيكزاك تاع ال vidange. كي دخل الورشة قالوا له عندك الزيت عيانه، من الزيت عيانه خرج لك ال voyant هذا. انا من هذا المنبر نقول للجماعة هذو يروحوا يخدموا كارنطيطه احسن. المهم normalement اللي ما يعرفش يتعلم ويسقسي وما فيهاش عيب، ça fait plaisir انا نسيب واحد يعلمني. المهم الامر اللي نركزوا عليه بزاف باش ما نبقاوش هاملين ودائما تايهين، ال réglage تاع les doigts لازم بال jeu de cales 25 35. هذا هو الموضوع تاعنا. اذا كانت سيارة قديمة و toujours تديريغلاو لازم تفيريفي l'arbre à cames. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حاجة واحدة اخرى، الزيت هذه اقل شيء تستعمل لها 10 40. Normalement كيما راهي جديدة هكا. Normalement كان يتبعها من الاول، يتبعها بال 5. دوكا نعاودو نرجعو نديرو له 10 اقل شيء. في الاماكن الحارة دير 10 40، في الاماكن البارده تقدر تستعمل 5 40. لا شتا تمشي بها مليون، ما عندها حتى علاقة الهضرة هذيك تاع 5 40. تمشي بها 5 40، تمشي بها حتى ل 100 mille، ومن بعد دير لها 10 40 حتى ل 200 mille. ما عندها حتى علاقه، ما عندها حتى معنى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نوض. اوكي، باردة. شحال عندها وهي طافية؟ 3 سوايع، وحده 9، جيت عند 9، 4 سوايع هي باردة. الحمد لله، هذه هي النتيجه. Terminator stable. هذه هي النتيجة. السلام عليكم، دعواتكم لنا.